سميتي زهيرة. زهيره، شحال في عمرك يا زهيره؟ 32 سنة. شحال؟ 32 سنة. زهيره 32 سنه. فين ساكنه؟ أكادير. اكادير. فايت فيك الزواج؟ لا. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. عازبه انت؟ اه. اشنو تديري في الحياه؟ حاليا خدامة في واحد الشركة. خدامه في شركه ديالاش؟ الشركة كدير emballage ديال les tomates cerises، وانا كندير contrôle qualité. مزيان مزيان. و ما عندك حتى شي بليه؟ الحمد لله. لا، الحمد لله، ما كاينش. zéro بليه. كتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري كنصلي. الحمد لله. واخا، هاد السيد اللي ناويه تزوجي به، شحال خصو يكون في العمر ديالو ما بينه وبين؟